وهنبدأ نحرر الترس بتحريك ذراع القابض، الحركة اللي احنا شايفينها دي عشان خاطر نقدر نسحب الترس. المسطرة دي ونبدأ نتابع السوستة الداخلية للقابض الأسطواني، ونأكد بعد فك القابض الأسطواني من السوستة الداخلية اللي احنا شايفينها دي والبص. والأهم حاجة نتأكد من الوردة الداخلية، الوردة اللي احنا شايفينها دي ال1 ملي، ان هي موجودة بين البص والعمود نفسه بالنسبة للميكانيكال، ومكان تركيبها في الجزء اللي احنا شايفينه ده. تأكد في اتجاه تركيب البص، ونبدأ نجمع السوستة الداخلية. نخلي بالنا في اتجاه السوستة دايما في اتجاه عالي واتجاه منخفض. الجزء الصغير اللي احنا شايفينه ده السنة الصغيرة دي والسنة الطويلة اللي احنا شايفينها، ودايما هنبدأ نركب الجزء السنة الصغيرة هي اللي بتبدأ زي ما احنا شايفين كده السوستة. ونتأكد دايما أثناء التركيب بالضغط على السوستة زي ما احنا شايفين كده، نضغط عليها على السوستة. والفتحة اللي احنا شايفينها في القابض اللي قدامنا دي لازم تكون قصاد الفتحة من الناحية التانية في القابض، والضغط على السوستة بنفس الشكل اللي احنا شايفينه ده لسهولة تركيب السوستة. ونتأكد من الاتجاه التاني ان بدأت تخش في اتجاهها، وحركة السوستة. نجمعه واضغط عليه سن اهو، ماشي. بعد بجيب الطنبورة اركبها، وقفت كده. بعد كده بركب الوردة الكبيرة، الوردة بعدها، وبجيب الصامولة بتاعت الطنبورة 13 لومة 13